نتجه الى un duel، مقابله بين الجزائر والمغرب. صراع بين انسان، صراع بين الجزائر والمغرب، يعني صراع maghrébin 100%. كان نشوفوا الفيدرالية المغربية هاربه بزاف على الفيدرالية الجزائرية لسبب يعني واضح. الفيدرالية المغربية دايرة اتفاقيات شراكة مع بزاف فيدراليات في افريقيا. هذا ال terrain غلبونا في هذا ال terrain، ولكن انا سمعت الوزير الشباب والرياضة في منتدى الحوار. في منتدى الحوار، ولمح الى هذا الصراع السياسي. ولكن قال عندنا اسلحتنا احنا. هذه واش ما حبش يكشفها. ما حبش يكشفها. نظن ان اذا comment dire la balance الميزان. الميزان انقلب، سوف ينقلب في الميدان السياسي. اظن انا الجزائر.